صباح الخير، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. لينا فترة ما بنزلش فيديوهات، ده لاني مراكمة او ما بقيتش بذاكر زي الاول. في الاول كنت بذاكر احسن من كده وما كانش عندي تراكمات بالشكل ده. بس النهاردة هنشوف مع بعض، نبدأ خطوة بخطوة نحل التراكمات دي. اول حاجة هعملها، هعمل جرد للمواد واشوف ايه كل مادة عندي ايه فيها متراكم. تمام، نبدأ مع بعض ونشوف هنعمل ايه. بصوا، هبدأ كده اكتب ان النهاردة السبت 25/10، واكتب هنا مثلا عربي واشوف ايه اللي متراكم عليا في العربي واكتبه تحتيه. تمام، فهخلص واوريكم الشكل النهائي. انا عارفة ان انا متراكم عليا كتير. بصوا، هما دول الحاجات اللي متراكمين عليا في كل المواد. تمام، 23 حاجة. اوكي، انا هدفي ان الاسبوع اللي جاي زي النهارده نعمل حاجة زي كده ويكون 20 حاجة بس مش 23. هدف صغير نفسي احققه. تمام، النهارده بقى هنبدأ بايه؟ يلا بينا نشوف التودو ليست بتاعت النهارده. ودي التودو ليست بتاعت النهارده. تمام، هنكمل الورشة. انا سمعت منها جزء كويس، يعني هما درسين في الملخص. انا سمعت درس يعتبر، فاضل لي اللي هي الفوالق والفواصل، ودول هنسمع الورشة بتاعتهم وهحل الشامل. تمام، وهبدأ في المحاضرة الرابعة بتاعت الانجليش، هي صغيرة حوالي ساعة او ساعة وشوية. واسمع في الاخر حصة السكيلز، برضو حاساها صغيرة، انا مشوفتهاش بس فاكراها ان هي صغيرة. وبإذن الله نخلص دول ويبقى بدأنا خفيف كده في بداية الأسبوع. أشوفكم لما أبدأ. في رسالة حلوة جاتلي من مستر عبد المعبود لما فتحت المنصة. أنا بقالي كتير ما بفتحهاش، يعني من ساعة فصل النصر الأولى. ده كان درجتي في الفصل في نص الفصل الأول. إن شاء الله في النص التاني أجيب درجة أحسن. يلا بينا نبدأ. ودلوقتي انا خلصت الجزء اللي هو الطيات والفوالق والفواصل. تمام، وهحل في كتاب التفوق. تمام، هحل على الدرس ده في كتاب التفوق، ويبقى فاضل لي بس نص ساعة. ودلوقتي هبدأ أحل في كتاب التفوق. تمام، على الدرس التاني بتاع الجيولوجيا. تمام، هحلهم وهشوف أصححهم يعني وكده، وأرجع لكم تاني علشان نبدأ في الدرس الأخير اللي هو نص ساعة في المراجعة. تمام، وهنحل الشامل. استنوني. أنا حليت 61 سؤال من كتاب التفوق، ودي كانت درجتي 52 من 61. أنا هرضى بيها كويسة، نشكر ربنا عليها. وهنكمل الدرس الثالث هسمعه من المراجعة، بعد كده هبدأ أحل برضو في كتاب التفوق. تمت المهمة بالنجاح. 91%. عندي 4 غلط، منهم 2 تفهين، وانا يعني غبية ان انا غلطت فيهم يعني. تمام، وكده عملنا في التودو ليست، خلصنا اول حاجتين. هنبدأ في الانجليش. طبعا الوقت اتأخر انا عارفة، بصوا الساعة كام، 6:30. جبت حاجة اكلها، اهلي جابوهولي علشان تشجيع وكده يعني. تمام، هناخد بريك وارجع اكمل الانجليش. تمام، استنوني. ودلوقتي خلصت المحاضرة الرابعة ودول انا حالاتهم لوحدي اللي هم في تبع المحاضرة. 30 سؤال غلطت في 3. المشكلة ان ال3 ورا بعض، يعني دي مشكلتي الوحيدة، ان هم صدموني كده. كنت قاعدة ماشية كويس وكله تمام، بحل كله صح، واتصدمت فيهم. باي باي، اشوفكم في فيديو تاني. هو دلوقتي الساعة 9، بس مش عايزة اطول عليكم. هكمل انا حصة السكيلز مع نفسي. تمام، يلا باي باي، اشوفكم في حلقة في يوم جديد، وشجعوني كده وخلونا نرجع نكمل مذاكرة.